حطها هون ابني. شايفة قديش حلوين هالوردات؟ والله بيجننوا، عن جد بيجننوا. اوه مو معقول قديش طيبة، كثير طيبة. ايه في إلها حديقة وكثير حلوة، بتاخذ العقل. مرحبا جنبك. اهلين جيجي، كيفك حبيبتي؟ يا شباب حارتي الغاليين انتبهوا واسمعوني كلكم، انتبهوا لي، في عندي لكم بشارة حلوة. اجت المباريات الأوروبية لعندكم، لا ما أنا مزحة وما أنا خيال، كل شيء حقيقي. ايه نعم. هاد شو عم يعمل؟ ما بعرف. وما نسيناكم يا ستات، لأنه قبل المباراة رح نحط لكم المسلسل اللي بتحبوه واللي هو مسلسل سامحني، رح نحط لكم آخر حلقة. لك يا بنت المكتبة. خالتي استني، على الأقل رجعي سلطة البطاطا. نعم يا عيني، نحن ما بتخلص عروضنا، وعلى فكرة أكيد ما رح نخليكم على هي الأكلات الناشفة والكيك، جبنا لكم سندويشات سجق ومحضرينها على الفحم، بتاكلوا اصابعكم وراها. وبعد بتاخذ العقل وشراب مفتوح ببلاش. خلصنا، شو عم تعمل؟ شايف شو في هون انت؟ العمى عن جد. واخيرا صاحبة هي الفكرة الحلوة اللي عم تعمل كل شيء لتفرحكم، واللي هي المنظم والراعي الرسمي ميسون الغالية ست الحارة. ميسون اجت يا اهل الحارة، جيت وجبت لكم هالشاشة لتتفرجوا وتنبسطوا وتشوفوا المباريات، في كثير شغلات حلوة جبنا لكم اياها، كلوا واشربوا مثل ما بدكم وانبسطوا وصحة وهنا. طبعا اجت الموسوسة، كان لازم اتوقع هالشيء، كيف ما خطر لي انك عم تخطط لهالشيء. خلص روقي مشان الله، لا تعلقي معها هلا. حياتي ما شفت حدا جوعان سلطة لهالدرجة هي عن جد، العمى انت ما بتستحي نوب، لك حتى انتم ما بتستحوا كمان، لك خالتي مو من شوي لسه كنتي عم تاكلي من عنا، ما تركتي شيء. مدام وهيبة لا تحطي هالقصص ببالك، لا تزعلي، هلا بنشوف شو بدنا نعمل، بنلاقي حل، انت لا تقلقي. جيجي امشي معي بدون ولا صوت. معك سكين ولي؟ سكوت سكوت وامشي معي لشوف. جيهان شو عم تساوي؟ تعالي كلي لقمتين وهدي اعصابك. ليكي تعالي خليني ذوقك شوي من الفطاير، انا حضرتهم والله بذوقك كثير طيبين. مشاني عن جد جان، شكراً لك على كل شيء رغم كل المشاكل اللي صارت. على شو؟ يعني على كل شيء. الحقيقة لولاك ما كان صار كل هاد. لا الحقيقة لولاكي انتي ما كان صار كل هاد ريهام. يعني لولاكي انتي ما كنت عرفت هي الدنيا. شفتي شو عملت فيها؟ والله تعبنا يعني. والله هدول الولدين شكلهم بيحبوا بعضهم كثير يا بنت. لازم نضل بعاد شوي عن بعضنا لأنه نحن بالحارة ونحن رفقات، ما بدنا يفهمونا غلط. ايه؟ ايه صحيح. ايه عم رتب. بس والله لابقين لبعض. وليه ميرفت تطلعي فيني منيح؟ اوعك تخبري حدا، ها؟ اوعك اسمع هالقصة منتشرة من وراكي، والله بشقفك. الله يسامحك يا وهيبة، شو مفكرة لساني ما بيفوت لحلقي؟ ايه بنتك بنتي. روقي تعي لهون. اتركيني بدي روح بعدي هيك، ما بينفع معك المعروف. والله مو عاجبني هالشب الأشقر بنوب، أبصر شو وراه. هيك شيء. لا تحكي معي ها، خلص. شو يا خانم يا موسوسة؟ كثير بتحبي تنفضحي عن جد، ضليتي تسعي وتتعبي لتوصلي لهون، وشو صار؟ انفتحت المكتبة ورغم كل شيء فتحناها. ايش لك من هالحكي يا ست وهيبة؟ أنا هلأ لحتى فهمت ليش ما قبلتي تجوزي ريهام لمظفر، هلأ لعرفت السبب، لأنه الست بنتك عينها لفوق. شو عم تخبصي؟ والله برافو عليكي، أنت مرة كثير ذكية، وبتعرفي شغلة، إذا كمان قدرتي تدبري ليلى لأخوه كمان، أوه بتكون نقشت معك، والله هيك بتكوني أمنتي على حالك وعليهم. أنت شو عم تحكي؟ أنت سمعانة حالك شو عم تسرسري؟ عم تضربي عصفورين بحجر واحد. بس ليكي لا تزعلي وهبة، والله هالحكي كثير منيح عن جد، بس هيك حطينا عليكي وحده. بصراحة أنا كنت خططت أكثر لو محلك، يعني أنا بخلق سبب للعيب إذا بدي أعمله، وما بخلي رايح وجاي يحكي علي. خلص ميسون، وقفي عليها اسكتي، قصرتك جوا، عيب عليكي. خلص وهبة، خلصنا، فوتي لهون يا موسوسة. خلت الكل يتفاجأ فيها، طلعت كتير حلوة هالمكتبة. بتعرف شو عم أتخيل؟ إني رح أبقى أقرأ بهالكتب كل عمري. عندك نفس الإحساس؟ طبعاً. متخيلة متسطحة على العشب وعم أقرأ كتاب، أو قاعدة على مقعد بشي حديقة وعم أقرأ، أو حتى عم أقرأ وأنا عم أمشي. يا ريت لو فيني أقرأ كل شي عن الحب والغرام. مع إنه ما بظن بكفيني عمر واحد. ايه بجوز ما يكفي العمر لنقراها كلها، بس يمكن بكفينا لحتى نخلق أحلى قصة حب. لحظة، شو هاد؟ جالاباغوس، المكان اللي حابة تزوري؟ جالاباغوس؟ قريتيه من قبل؟ ما قريته من قبل. يعني هو بيحكي عن قبل 1,000,000 سنة، بظن إنه ممكن يعجبك، اقري. عن جد قبل 1,000,000 سنة؟ كيف يعني؟ لريهام، بحب يروى ل1,000,000 سنة، رفيق دربك جيم. شو؟ شو يعني؟ أي نوع من الرجال أنت جان؟ ما بعرف الكتاب، بس نحن هيك رح نعطي أهل الحارة قصة دسمة ينحكى فيها 1,000,000 سنة. إيه، وبيقولوها لأحفادهم كمان. رح يتوارثوا ولا تخاف عليهم، ما بينسوا. إيه، لأنه عمر واحد ما بكفي. خلينا نمشي. وأنا هيك رأيي. طالعين مثل أبطال المسلسلات. ما هيك؟ أنا جهزت لكم كذا كتاب لكم بعد ما تقروا اللي بإيديكم، شوفوا هدن كمان ماشي حالهم. شكراً لك ريهام، طبعاً رح نقراهم. أمير. أخي؟ كيفك؟ منيح، قلنا منمر لهون. حلو، ممتاز.